يا أساطير، النهاردة جبت لكم قصة ولا في الخيال ولا الضعيف الكل بيتنمر عليه، لكن فجأة كارثة تهز العالم والولد ده يتحول لأمل البشرية الوحيد. يا صاحبي اللي ما تنساش لايك، اشتراك وتعليق من قلبك. وبالمناسبة تعليقاتكم في الفيديو اللي فات والله دمعت عيني من الفرحة، شكرا من القلب ودعمكم عمره ما هيتنسى. تخيل كده يا صاحبي، واحد واقف فوق السطح شايف كل الطلبة تحت بيتريقوا عليه وبيضحكوا، وهو جواه نار وعايز يوقف اللعبة القذرة دي بأي طريقة. الواد ده اسمه رودو، حياته كلها ضرب وذل، وأول واحد قابله النهاردة كان الراجل اللي دايما بيهينه، بيزعق له ويقول له أنت سبت التنظيف تاني، الأرض لسه وسخة. ورودو يبص له، الراجل يتنرفز أكتر ويقول له إزاي تبص لي كده قليل الأدب، ويديله شلوت في بطنه ويكمل شغلتك تنظف البيت بما إننا ربيناك بعد ما أهلك ماتوا. والست اللي واقفة تتفرج تبتسم بسخرية وتقول ما هو طبيعي، على حسب أهله كانوا أسوأ ناس. ومش بس كده، يفتح باب أوضة تانية يلاقي عيل حقير يقول له أنا السبب، وبكل استفزاز يكب عصير على الأرض ويقول أهو ده شغلك تنظفه يا رودو. تخيل ده لسه النهار في أوله. المهم رودو نزل المدرسة، وأول ما دخل الفصل لقى مكتبه متبهدل بالشخبطة وفوقه فازة ورد كأنهم بيقولوا له إحنا بنتريق عليك رسمي، والطلبة وراه بيضحكوا وبيتغمزوا. والكارثة إن المدرس دخل شاف المنظر، وبدل ما يسأل مين اللي عمل كده راح مقلب اللوم على رودو وابتدى يزعق له. وبعدها هو في الممر 3 من زملائه مسكوه وزقوه على الخزانة الحديد وابتدوا يشتموه ويقولوا له كل يوم تدفع لنا 2000 ين، فاهم ولا لا؟ رودو مسك ايده بإحكام وحاول يبين انه مش خايف، لكن واحد منهم ضربه في بطنه والتاني في وشه والتالت بيضحك عليه. واحد فيهم قال له يا فاشل، لو ما معكش فلوس روح لمها من اهلك. ورودو في اللحظة دي كان جواه كلام كتير، بيقول لنفسه حياتي زبالة واللي فيها زبالة اكتر، بس انا اوحش منهم كلهم. وفجأة وهو بيتضرب الموبايل بتاعه وقع على الارض، وواحد منهم شافه وداس عليه بكل قوته لحد ما الشاشة اتكسرت، وقال له بسخرية اوبس رجلي فلتت. رودو وطى راسه والبلطجي كان هيكمل دوس، لكن فجأة ايد مسكته وقالت له بس بقى. هنا ظهر نشي بطل فريق الرماية اليابانية واللي لسه واخد بطولة الدولة. كل الطلبة اتصدموا والبنات عينيهم لمعت من الاعجاب، واحدة همست لصاحبتها حتى وهو بيساعد واحد زي رودو يفضل جامد. نشي مسك كتف البلطجي بقوة والتاني بيتألم ويسأله انت عايز ايه، ومستغرب ازاي الكتف وجعته كده. لكن قبل ما حد يلحق يتحرك واحد تاني من العصابة مسك عصاية بيسبول وكان هيهجم. مشي لمح الحركة بسرعة وبقوة بوكسه وقع الولد على الأرض قبل ما يلحق يعمل حاجة، وبكل هدوء قال المنظر ده مقرف حتى في الشارع. نيشي بص للعيال وقال لهم امشوا من هنا، وساعتها هم واصحابهم مشوا على طول وهم بيقولوا ان الكلام ده كله هري. بعد ما مشوا نيشي قرب من رودو وهو واقع وقال له انت ميت ولا لسه؟ حاول تقاوم يا راجل، دول بيتعاملوا معاك كده علشان انت سايبهم يعملوا اللي هم عايزينه، ازاي عايش حياتك كده؟ رودو وقف ولف وشه عن نيشي وقال له انت ايه اللي فاهمك؟ نيشي استغرب ازاي الواد واقف كده بعد كل الضرب اللي خده، وفكر يمكن الضرب ما كانش جامد عليه زي ما افتكرت، او يمكن كان بيتفادى الضربات في اخر ثانيه. بس رجع الفكره وقال ايه الهبل ده، احنا مش في فيلم. نرجع للحاضر. رودو واقف فوق المبنى شايف الطلبه تحت بيضحكوا ويلعبوا، وقاعد على الارض ماسك موبايله المكسور، عينيه مليانه حزن وقهر. رفع راسه وقال كفايه، انا تعبت من العيشه دي، لازم اخلص من اللعبه الغبيه دي. قام وطلع على سور السطح وقرب من الحافه، فتح ايديه كانه بيودع الدنيا. لكن فجاه البرق بدا يلمع في السماء ودوائر غريبه بتتشكل وسط البرق. من الدوائر دي نزلت شفرات كمبيوتر غريبه عامله زي الخطوط نازله من السماء على المدينه ومهدمه المباني. الموبايلات كلها في المدينه ابتدت تصدر اصوات غريبه خوفت اصحابها والموبايلات وقعت من ايدهم. رودو استغرب وقال ازاي البرق ده بيظهر والجو كان صافي، ايه اللي بيحصل ده؟ بص على الطلبه لقى واحد منهم بيصرخ وموبايله بيعمل حاجات غريبه. الشاشه بقت تعرض رموز وشفرات لحد ما اتجمعت جوه فقاعه، والفقاعه كبرت وكبرت لحد ما اخدت شكل وحش مرعب بيبتسم ابتسامه شريره. وبعدين بدات وحوش تانية تطلع من موبايلات الطلبه، تنانين، عفاريت، كائنات مش طبيعيه، وكلهم بيجروا وراهم. رودو اللي كان لسه في امان فوق السطح سمع صرخات استغاثه وشاف الطلبه بيتهاجموا واحد ورا التاني، كلهم وقعوا. الوضع خرج عن السيطره، وحوش غامضه ظهرت فجاه في كل العالم. المجتمعات اتدمرت في لحظه، والناس بتقول ان عدد البشر في العالم قل من 10 عددهم، وكل ده بسبب كارثه محدش لحد دلوقتي عارف مصدرها. سر الكارثة دي كان غامض لحد ما مجموعة شباب اكتشفوا الحقيقة. في الأول كان الموضوع مجرد معلومة مجهولة، الوحوش كانت بتطلع من موبايلات الناس وبس، لكن العالم بعدها ما بقاش زي قبل. الناجين سموا اليوم ده يوم الحساب.
كوروجاني كان قاعد على سور سطح المدرسة بيفكر، هو معقول وحوش الخيال هي اللي فجأة بتمسح البشر من على وش الأرض؟ ابتسم وقال أنا قدرت أحط نهاية لكل ده. تحت منه كان في ناس بتصرخ وبتستغيث والوحوش بتهاجمهم، وهو بيقول ده حلم موت، كل اللي شتمني أو ضحك عليا بتهجم دلوقتي، يستاهلوا يروحوا في داهية. لكن ريكودا وهو لسه مبتسم بدأ يسأل نفسه ليه الحلم ده واقعي بالشكل ده؟ حتى الناس اللي ملهاش علاقة بيه كانت بتطارد. الولد بقى يائس بيقول إيه اللي بيحصل؟ ليه الحلم ده مش بيخلص؟ حياته كانت كارثة، أهله مش موجودين، كل الناس حواليه وحشة، حتى أخوه. لكن فجأة وهو سرحان سمع صوت باب السطح اتفتح، جني أخضر دخل شايل راس بني آدم. ساعتها فهم فورا ده مش حلم، ده حقيقي. الوحش نط عليه علشان يهاجمه، وهو وقع من على السور للسطح قبل ما الضربة توصله. قام بسرعة وهو مرعوب وبص على الرأس اللي الوحش ماسكها، فهم إن النهاية قربت. افتكر إنه أصلا كان ناوي ينهي حياته، شايف إن الدنيا لعبة فاسدة وحياته ولا حاجة. بس رغم كده حس إنه مش عايز يموت بالشكل ده. مسك عصاية حديدية وصد ضربة الوحش رماه على الأرض. والولد قال الموت الحقيقي حقير مهين تافه، أنا مش هموت كده. بدأ يقاوم أكتر وأكتر وصرخ أنا مش عايز أموت، مش دي النهاية اللي أنا عايزها. الإنسان عنده حالة اسمها الزون، لما تركيزه يوصل لأقصى درجة بيبقى مسيطر على عقله وجسمه بنسبة كاملة. وفي اللحظة دي الولد دخل الزون، قدر يضرب الوحش بين رجليه ويوقعه. في الحالة دي الواحد بيشوف الدنيا أوضح ويقدر يختار أحسن رد فعل بشكل فوري وغريزي، وده اللي حصل معاه. وهو على الأرض ضربه بالسيخ الحديد، رودو بيبص يلاقي الجوبلين واقع ومش مصدق اللي عمله. بعد ما رجع صرخ بحرقة، حياته لحد دلوقتي ما كانتش حقيقة، علشان كده من جواه حس لأول مرة إنه عايز يعيش بجد. الواد بيفوق على صوت بيقوله أنت كويس، ولما قام لقى إن اللي بيتكلم هو ميشي، وشكره لأنه لسه عايش. ميشي كان مبتسم لكن قال إن دماغه كانت بتنزف دم كتير وده قلقه، وهو بيبص عليه افتكر إنه شافه قبل كده. الواد قام ولف، والرامي قال له ما تجهدش نفسك. وهو بيبص من السور لقى المدينة كلها مولعة، حواليه كان في طلاب قاعدين في حالة يأس، ومنهم تيتا وآر العيال اللي كانوا بيضربوه قبل كده، دلوقتي مرعوبين ومش فاهمين ايه اللي بيحصل. ساكورا قالت ان ده مستحيل، والمدرس الرياضي حط ايده على كتفها وقال لها خليكي قريبة مني انا هحميكي. لكن البنت كانت لسه قلقانة. بنات تانيين قالوا انها مش مرتاحة لانه بيبص لها بنظرة وحشة. كوراني كان بيبص على كومة حاجات، ونيشي شرح له انها متراسة عاملينه من اي حاجة لقوها علشان يبعدوا الوحوش. الكل هرب من الوحوش الغريبة دي وطلعوا فوق السطح وعملوا المتراس. كوراجان حط ايده على وشه وقال في ناس لسه جوه المدرسة. من الناحية التانية من المتراس ناس كانت بتصرخ وتطلب يدخلوا، لكن وواحد تاني قال له ما نقدرش نفك المتراس. ولما الرامي وصل كان كل اللي بيسمعوه هو صرخات من الناحية التانية. نيشي قال انه حاسس بالذنب لانه ما فتحش، لكنه متأكد انهم ما كانوش هيعيشوا حتى لو دخلهم. رودو قال له دي مش غلطتك، مفيش حد يستاهل يموت كده، وانا كمان عملت كل اللي اقدر عليه علشان اعيش. الرامي وهو بيبص على جثة الوحش يسأله انت اللي عملت كده؟ وكان واضح عليه انه مصدوم لانه عمره ما فكر يعمل حاجة زي دي. قال انه لو كان عنده الاصرار ده كان يمكن قدر ينقذ الطلاب. وفجأة سمعوا صرخات، والمدرس الرياضي قال للكل يشيكوا على الوضع، خاصة الوحوش اللي ظهرت من الموبايلات. ساكورا فتحت موبايلها وقالت انه كان شغال في الاول لكن دلوقتي فاصل خالص، وواحد تاني ورى موبايله وهو كمان مطفي. كده الكل فهم ان موبايلاتهم مش بتشتغل، وموبايل رودو كمان كان مكسور. المدرس اتحسر وقال كده مش هنقدر نطلب مساعدة. كفان بدأ يسأل ايه معنى ده كله؟ الوحوش خرجت من الموبايلات يبقى اكيد في رابط بينهم، لكنه لاحظ ان ولا وحش خرج من موبايله، يمكن لانه مكسور. وايام قال احنا مش هنوصل لحاجة دلوقتي، الافضل نستنى الشرطة او قوات الدفاع. المدرس قال لازم ننقذهم، وسأل لو الكل فاهم. رودو بص له وقال له انت جاد؟ والمدرس اتلخبط. رودو شرح ان بما ان الوحوش ظهرت من الموبايلات يبقى غالبا هي مالية المدينة كلها ومش المدرسة بس، ومع ان الموبايلات دلوقتي في كل مكان خصوصا في اليابان، فالارجح ان العالم كله في نفس الورطة. واختم كلامه انه مش متوقع الشرطة او القوات الخاصة يقدروا يتحركوا اصلا. الطلاب بدأوا يتوتروا، ونيشي سأل لو مش احسن نلاقي مكان امن من هنا. ريكودو قال لو مش عايزين تبقوا زيهم يبقى لازم. تيتا قام يزعق ازاي واحد فاشل زيك يدي اوامر بانانيه كده؟ راح شد رودو من هدومه وقاله واضح انك مش هتفهم غير لما اربيك. ريكودو ما ردش بس فضل يبص له بعين بارده، وده خلى الواد يتوتر. كوراني استغرب ايه اللي حصله علشان يبقى بيهري الكلام كده. الطلاب التانيين اتفقوا مع تيتا وبداوا يشتموا ريكودو، ومشي وساكورا حاولوا يهديوا الجو. تيتا ساله انت مرعوب لدرجه انك ما بتتكلمش؟ لكن رودو كان كل اللي بيفكر فيه ان البلطجي ده مش قد الوحش اللي على الارض. تيتا حاول يستفزه لكن رودو رد بهدوء ابعد عني وسيبنا من التفاهات دي، انت بتزهقنا.
الكل اتصدم من رده، وتيتا شتمه وحاول يضربه. الرامي حاول يتدخل لكن رودو مسك ايده وخنقه ورماه على الارض. الكل اتجمد مكانه من الصدمه. تيتا كان بيصرخ من الالم ويطلب منه يسيبه ويقول ايه القرف ده، انا كنت بخاف من واحد زيك ازاي. بدا يشتم ويهدد لكن رودو ضغط عليه اكتر. نيشي مسكه علشان يوقفه وحس ان رودو اتجنن وهيعوره بجد. الطلاب واقفين مش مصدقين اللي بيشوفوه. وبعد ما تيتا قام فضل يهدد ويشتم والرامي انفجر فيه. مش وقته الخناقات دي. فالبطل تراجع. ميشي قال لرودو اللي فات خلاص ورودو وافق. رودو بص للكل وقال المهم دلوقتي نعرف هنعمل ايه بعد كده بدل ما نضيع وقت في خناقات ملهاش معنى. تيتا فضل يشتمه لكن المدرس قطع الكلام وسأل لو ممكن يكملوا النقاش. ميشي اتقدم وقال الخلاصة السطح ده ما فيهوش حاجة ومش عارفين هنستنى قد ايه قبل ما الانقاذ يجي، ولو جه اصلا احنا محتاجين مكان امن مهما حصل واكل ومية كمان. كوراني قطع كلامه وقال ولو نقدر محتاجين سلاح. ساكورا سألت هو في مكان امن اصلا؟ الرامي قال هو ده بقى لب الموضوع. ريكودو قال لازم نشوف الوضع جوه المدرسة لاننا ما نقدرش نتحرك من غير ما نعرف اذا كان السفر امن ولا لا. واحد من الطلاب رفض وقال ده خطر، ممكن يكون فيه وحوش. المدرس قالت معاه حق بس لازم نشوف الممرات على الاقل. الطلاب رفضوا وقالوا من مين المجنون اللي هيمشي وسط الوحوش. المدرس نادى على كوران وتيتا وقال لهم يشيكوا على الوضع، وتيتا اتفزع وقال انت اللي لازم تروح قدوة. لكن المدرس قال انه هيبقى هنا علشان يحمي الباقيين. البنات قالوا انتوا رجاله يبقى روحوا. فتيتا شتمهم. رودو مسك السيخ اللي قتل به الوحشه وماشي ناحيه المتراس. تيتا المرعوب ساله انت جاد؟ رودو رد الوضع هيسوء اكتر كل ما قعدنا، يا اما نموت من الجوع يا الوحوش تاكلنا، وفي الحالتين نهايتنا هنا فاحسن نتحرك. نيشي اتحمس وقال رودو معاه حق وانا كمان هروح يمكن نلاقي ناجين تانيين. وياما قال بخوف لو حصل له حاجه انت المسؤول، والبنات صرخوا فيه ما يروحش لانه خطر. ساعتها رودو نادى وقال له انت منافق. وكوروجاني قال انه مبسوط ان نيشي جاي معاهم لان التشواوا واضح انه مش ناوي يتحرك، والكل استغرب اللقب. وهو شايف تيكيتا بيرتعش من الخوف فهم انه فعلا زي الكلب التشواوا. الواد ساله انت متاكد يا نيشي؟ بصراحه الرحله دي خطر والاحتمال الاكبر اننا نتهاجم. نيشي ابتسم وقال انا مش عايز اموت، عندي سبب يخليني اعيش. رودو افتكر صوره بنت من الشباك وكلامه هو نفسه قبل كده وقال له واضح انك شخص يعتمد عليه. نيشي رد يبقى انا مجنون زيك بالظبط. وبشويه حرج قال انه حتى مش عارف اسم رودو. فعرفوا نفسهم لبعض وبالهزار قدروا يعدوا المتراس ويدخلوا. كوران ونيشي مشيوا في ممر مليان جثث. الرامي قال حاسس ان في كابوس. فنيشي رد ده الواقع يا معلم. الواد قال انه فاهم لكن مستغرب الوحوش راحت فين ومش بيشتكي بس حاسس الموضوع هادي زياده. نيشي قال يمكن الوحوش سابوا المدرسه وراحوا المدينه. رودو قال المدرسه اصلا كانت فاضيه ومفيش فريسه كتير فدوروا على مكان احسن. الرامي وافق لكنه قال ان الكلام ده مرعب. وفجاه سمعوا صوت ضرب من بعيد. ميشي بص بحذر ولقى جوبلن واقف في نص الممر. بصوا لبعض واتفقوا يخلصوا عليه طالما لوحده. الرامي جهز قوسه وركز كويس قبل ما يرمي سهم دقيق اخترق صدر الجوبلن من وراه، لكن الوحش كان قوي ما وقعش ولف عليهم وهو بيصرخ بهجوم. قبل ما الرامي يلحق يسحب سهم تاني الجوبلن جري عليه بسرعه رهيبه، لكن كوراجان قطع هجومه وضربه بالسيخ على دماغه. وقع الوحش شبه فاقد الوعي. رودو ظهر قدامه وخلص عليه بضربات متتاليه. نيشي قرب من الجثه وقال كالعاده عنيف وسال لو في وحوش تانية حوالين المكان. الرامي قال لا الوضع تمام. رودو سرح وقال فيه وحوش ما ينفعش البني ادمين يواجهوها، وافتكر التنانين اللي شافها قبل كده. مشي قال الوحوش دي شكلها من لعبه فيديو، واشار ان الجوبلن اللي قتلوه شبه اللي في الالعاب. كافان حس انه شاف الوحوش دي قبل كده وبدا يتوتر لما افتكر انه لو الجوبلن ضربه كان مات فعلا، لكن بحماس قبض ايده وقال دلوقتي احنا فعلا بنحارب عشان حياتنا. رودو رد وفي الحقيقه مفيش بقى ليفل اب ولا شيتات ولا سحر، احنا بشر عاديين. الرامي قال ان رودو واضح انه مش مبتدئ وساله لو اتدرب على السلاح قبل كده، لكن رودو افتكر اخوه اللي غلبه قبل كده وقال عمري ما اتدربت. نيشي ساله طب ليه كنت بتسيبهم يضربوك؟ رودو قال مش عارف بالظبط. وهما مكملين لقوا اوضه مولعه وفيها جثث لكن كملوا للاخر. الرامي قال الدنيا هاديه بشكل غريب، واضح ان الوحش اللي قتلناه كان الوحيد في الدور السادس. رودو وضح ان معظم الاوض كانت قاعات تدريب فمفيش ناس كتير فوق، لكن تحت ممكن يكون في وحوش اكتر. وصلوا للسلم وقبل ما ينزلوا رودو قال لازم نحدد هدفنا. كوران قال الهدف نشوف الوضع، ومشي اضاف ونحسب عدد الناس اللي في المدرسه وطرق الهروب. الرامي شدد على انهم محتاجين اكبر قدر من المعلومات، ونيشي قال الاهم اننا نرجع احياء بالمعلومات دي، ولو الموقف خطر اي حد من حقه يسيب التاني وينجو. رودو حاول يهزر دي حاله طوارئ محدش يزعل لو حد انقذ نفسه، لكنه اتقطع بصوت استغاثه من تحت. رودو وقف لحظه وبعدها جري على السلم. نيشي قال انا عارفك عمرك ما هتسيب حد يموت. في الدور اللي تحت كان في وحش ضخم ماشي ماسك عصا حديد شبه الجوبلن بس اكبر وعنده قرون. تاتشا بوتوني كانت مستخبيه في دولاب بتحاول ما تطلعش صوت، ومن فتحه صغيره شافت الجوبلن وهم بيجردوا زمايلها من هدومهم وهم بيصرخوا وبيطلبوا النجده. هي فكرت تساعدهم لكن عرفت انها مش هتقدر. واحده من البنات صرخت للوحش انه يوقف لكنه هاجمها بجنون. تاتشا قفلت عينيها وسدت ودانها ودخلت في حاله هلع تام من اللي بتشوفه.
كانت قاعدة تعتذر لنفسها، فاكرة انها دايما بتعملش حاجة وبتجري من كل حاجة، وفجأة تلاقي نفسها وسط الزحمة شايفة رودو وهو بيتضرب ضرب من عيال الفصل المتنمرين. ساعتها قالت في سرها لازم اوقفهم. ايش بدأت تعتذر تاني لحد ما حست ايد ساكي على كتفها بينادي اسمها، بيقول لها الحصة هتبدأ، وسحبها معاه وهي بالكاد بترد، ورودو لسه واقع على الارض. تصحى فجأة جوه دولاب، قلبها بيدق بسرعة، هي اغمي عليها من الصدمة ومش عارفة عدى قد ايه ولا ايه اللي حصل للناس. حاولت تطلع موبايلها من جيبها لكنه وقع منها على الارض بصوت عالي. الاصوات حوالينها عليت فجأة وبعدين سكتت، وفجأة باب الدولاب بيتفتح، 2 جوبلين قدامها، وبصت حواليها لقت الجثث في كل مكان، وصاحبتها نيساكي موجودة كمان. واحد من الغوبلين مسكها من شعرها وسحبها بره وبدأ يقطع هدومها وهي بتصرخ، لكن فجأة وحش ضخم هجم على الغوبلين وضربه ضربة واحدة وقعته. الباقيين حاولوا يهجموه لكن هو ضربهم كلهم في ثانية. البنت كانت مرعوبة وبتصرخ حد يلحقني. وقتها 2 من الشباب جريوا ناحية الصوت. الوحش مسكها بإيد وبالإيد التانية كان بيجري الغوبلين المربوطين، وهي بتترجاه يسيبها لكنه خبطها في الحيطة بقوة وخلاها تفقد الوعي. رودو ونيشي كانوا بيراقبوا من بعيد، والرامي بدأ يقلق إذا كان سهامه أصلا هتأذي الوحش ده. نيشي قاله حاسب ده مش وحش عادي، ده اللي بيقتل الغوبلين، المفترس اللي فوقهم في السلسلة الغذائية، احنا ملناش أي فرصة ضده لوحدنا. لكن فجأة كوران قام وبدأ يقرب من الوحش. الرامي اتصدم، انت رايح فين؟ فقاله هروح أنقذها، هي لسه عايشة. فرد عليه انت كده هتموت، ليه بتعمل كده؟ عشان إحساسك بالعدل ولا عشان ترضي نفسك؟ رودو قال انت قبل كده سألتني إذا كنت حاسس إني عايش، النهاردة عرفت الإجابة. لما شفت الموت في وشي حسيت إني عايز أعيش ومش هسمح لنفسي أضيع تاني. نيشي هز راسه وقاله انت مجنون، لو مت كده تبقى ساذج. لكن رودو ابتسم وقاله دي مش مشكلتك، حتى لو هيدمرني مش هكون إنسان ميت تاني أبدا. وقتها الرامي مسك كتفه وقاله أنا عندي أخت مش من دمي بتدرس في مدرسة تانية. فسأله بتقول كده ليه؟ فقال عشان مش عايز أموت. نيشي قال انهم مش ينفع يسيبوا البنت لوحدها ويروحوا، لانه لو اخته كانت مكانها كان لازم يساعدها، وكان بيفكر هل اقدر اقاتل واحمي اخته ولا ههرب واختلق حجة. الفكرة دي كانت هتعذبه لو حصلت، عشان كده قرر يساعد رودو عشان يهزموا الوحش وينقذوا البنت. بعد ما اتفقوا بدأوا يحطوا خطة. نيشي سأل رودو هتعملها ازاي؟ الهجوم على طول خطر. رودو قال له عنده فكرة لو نيشي هيساعده. البنت فاقت لقت نفسها مربوطة على لوح خشب مع شوية جوبلين، والوحش كان بيشويهم زي كباب. لما الوحش لاحظ انها صحيت صرخت من الرعب، والصرخة دي كانت علامة لرودو ونيشي يبدأوا تنفيذ الخطة. الوحش خد البنت المربوطة على اللوح وجري بيها ناحية النار. نيشي واقفة عند الباب وقال لها غمضي عينيكي. رودو طلع طفاية حريق ورش في وش الوحش عشان يعمها شوية. رودو جري وفك البنت وهي ناديته باسمه، لكنه قال لها انه مش فاكرها وانه بس بيساعدها. البنت فكرت اكيد مش هيفتكرني. نيشي خبط على الارض بماسورة كإشارة لرودو. نيشي قال لرودو انه مش واثق في الخطة لكنه هيديها فرصة. الوحش استعاد بصره وزقر. رودو رفع الماسورة والوحش رفع العصاية الحديد عشان يضرب. رودو استخدم تكنيك اسمه كوريو توشي عشان يصد الضربة ويوجهها على جنب ونجح. رودو قال لنفسه بقالها سنين ما استعملتش التكنيك ده بس عضلاتي ما نسيتش. المعركة استمرت. رودو بيحاول يقلل الضرر ويرد بأقل مجهود وضرب على رجل الوحش. رودو افتكر أبوه وشكره سرا على اللي علمه. البنت كانت بتتفرج مذهولة بتحاول تفضل هادية. رودو فكر دول مجرد وحوش ما عندهمش عقل حقيقي. هنا بني الحلقة الأولى من رحلتنا مع رودو. لو عجبكم المحتوى وحابين أكمل معاكم باقي القصة ما تنسوش تدعموني بكلمة حلوة أو لايك بسيط عشان أقدر أجيب لكم ملخصات أكتر ومشوقة. خليكم معايا لأن الأحداث لسه في أولها واللي جاي أعظم. شكرا لكم يا أبطال ومستني تعليقاتكم ورأيكم وخلونا نكمل المشوار سوا.